الدنيا كده، الدنيا بتاخد منك وبتدي يعني. ما فيش حاجه كامله يعني للاخر. فبنحاول نعيش الفايب، هنروح نحاول نعيش الفايب معاهم في الجامع على الاقل. صباح الفل. كل سنه وانتم طيبين، وربنا يا رب يديمها عليكم بالصحه والسلامه والسعاده، ودايما تبقوا جنب اللي انتوا بتحبوهم، تقضوا اوقات حلوه ان شاء الله كتير. النهارده العيد، النهارده العيد في بولندا. طبعا ما فيش اي ملامح، بل بالعكس عندي امتحان كمان شويه ومتاخر عليه، ف هروح الامتحان ونكمل بعد الامتحان. لسه خارج من الامتحان دلوقتي. امتحان في العيد يعني، تخيل بقى، تخيل معايا كده امتحان في العيد، وعندي كمان نص ساعة، كمان لا كمان ساعة يا رب. عندي امتحان، عندي محاضرة كمان. احلى حاجة في اليوم ان الشمس طالعة، غير كده الصراحة يعني مش حاسه عيد. هو انا اتعودت اصلا على كده بقالي قد ايه والله ما عارف، بس انا اتعودت يعني. فانا دلوقتي ان شاء الله هروح اصلي الجمعة، وبعد ما اخلص صلاة الجمعة عندي محاضرة تانية بس المرة دي المحاضرة دي لوحدي. فوالله الموضوع غريب يعني شوية، هو الموضوع غريب سيكا ان انا امتحن واحضر محاضرات في العيد. دي اول مرة تحصل لي. يعني مثلا لما كنت في تركيا مثلا كنا بناخد اجازة الصراحة. هو ما بيبقاش فيه احتفاليات بالعيد وكده والفايب بتاعت العيد وكده زي مصر اكيد طبعا، لا. بس كان في صحاب الصحاب كانوا بيهونوا الصراحه، كنا بنعمل فايب لوحدنا كده صغيره. بس حاليا مفيش حد دلوقتي انا معايا، فبنحاول نعيش الفايب، هنروح نحاول نعيش الفايب معاهم في الجامع على الاقل يعني، لو في فايب اصلا. فيلا خليكم معايا ونشوف. طيب انا جيت هنا، جيت عند اقرب حديقه تقريبا، انا والله ما اعرف انا فين اصلا، بس مكان لذيذ يعني، بحيرات بقى والكلام ده. اللي هستنى بقى لان تقريبا طلعت بدري الصراحة، فاضل تقريبا ساعة على صلاة الجمعة. فهقعد هنا شوية لحد ما يقرب ميعاد الصلاة، وبعد كده نروح بقى نصلي. وعايز كمان نتكلم عن الجانب المشرق في اليوم الصراحة، انه النهاردة الشمس يعني زي ما انتم شايفين كده، دي شمس، لا دي شمس بجد بقى، والاجواء لذيذة يعني الحمد لله. الهواء حلو جدا، و يخرب بيتك يوم ما فيكش ميزة بحاول ادور له على ميزة بس، وابص له من الجانب الايجابي بس مش لاقي يعني. النهارده الجمعة طبعا يعني، دي حاجة حلوة جدا الصراحة، وان انا موجود هنا. ممكن في جوانب، في حاجة يعني، البتاع ده مش بيبقى كامل. الحياة مش كاملة، الحياة مش يعني ما فيش كاملة يعني. هتاخد حاجة من هنا هتدي قصادها من هنا. اخدت حاجة من هنا الا وهي ان انت جيت اوروبا وجيت بولندا وقاعد والحمد لله عايش كيشك يعني الحمد لله. اللي هيتاخد منك يعني حاجات كتير برضه. هيتاخد منك الفرحة بتاعت اللمة بتاعت العيلة والقعدة. عارف انت الزحمة بتاعت العيلة دي؟ بس يا ولية، بس يا ولية، اسمه ده، الله يخرب بيتها نسيتني اقسم بالله، بتزعق. ايه سبت الحديقة كلها وجايين هنا. ما علينا. انا كنت بقول ايه؟ ان الدنيا كده، الدنيا بتاخد منك وبتدي يعني. ما فيش حاجة كاملة يعني للآخر. جيت هنا وعايش تمام وشفت أوروبا وكل حاجة، وبتلف بلاد وكده. بس اللي بيتاخد منك حاجات تانية برضو ممكن ما بتبانش، ممكن ما حدش بيحب يظهرها، وانا عن نفسي ما بحبش اظهرها الصراحة. بس الحاجات اللي بتتاخد منك الصراحة هي ان انت بتبقى في الاعياد لوحدك زي ما انت شايف كده.
انت اخرك تيجي على الحديقة هنا وتقعد بس، شكرا. يعني مفيش صحاب يعني. طبعا نقلت من تركيا لهنا، فالنقلة دي بتخليك تبدأ بقى من الصفر تاني بقى، نعيد تاني بقى صحاب، نجيب صحاب ونجيب ناس نصاحبهم، وناس نعرف نتعود عليهم، وناس مثلا نتعامل معاهم على اساس ان احنا مثلا هما بيبقوا نفس الستايل بتاع دماغك وكده ولا لأ. ولسه بقى هندور يعني، فاهم؟ بس الصراحة مفيش حيل الصراحة يعني، ما حقيقي مفيش حل ان انا ادور تاني على صحاب. انا كنت بقول ان انا مفيش حل الصراحة ادور على صحاب تاني، عشان انا عارف ان انا كده كده ماشي يعني، فاهم؟ اللي هو انت لما انت تبقى انت قاعد في مكان وانت عارف ان انت ماشي، فانت بتقرر ان انت مش عايز اصاحب ناس عشان ما اخسرهمش تاني، فاهم؟ الموضوع ده بيبقى انت عارف ان هو صعب، بس ما فيش مفر منه يعني. ان انت عارف ان انت هتخسر ناس وتروح ناس، دي سنة الحياة اكيد طبعا، بس لحد دلوقتي والله ما اتعودتش عليها. بس خلينا بقى افرجكوا على المكان الرايق قوي ده. كده تمام قوي يعني، حلو قوي كده والله. بس تقريبا وقت الصلاة جه، ان شاء الله هنلاقي هنلاقي في حد بيصلي وفي اجواء ان شاء الله لما نوصل. وقربت اصلا. كمل لكم يعني، نشوفكم في الجامع ان شاء الله. المبنى اللي هو والله ما اعرف لونه ايه، اخضر ده، اخضر اهو، ماشي اخضر. فاحنا هنعدي الطريق ونشوف الكلام على ايه. المفروض ان هو ده المفروض، وده هنخش نتوضى. خلصت صلاة، مخلصها حالا دلوقتي. المفروض بقى ان انا اروح احتفل بقى واجيب شيبسي ونقعد كده قاعدة رايقة ونتفرج على مسرحية العيال كبرت والكلام ده كله. بس لا، يلا يا حقير على المحاضرة اللي بعدها. تحسهم متفقين مع بعض والله العظيم. هو مفيش غير اصلا في المحاضرة غير انا والدكتور. صباح الفل يعني. هروح ممكن اشوف حاجة اكلها قبل ما اروح، وبعد كده اروح الجامعة ان شاء الله. يلا تعالى معايا. ده المجمع الجديد اصلا، وده المبنى كده. وبعد 3 ساعات من المحاضرة وبكده اقدر اقول خلص اليوم العيد بتاعي في بولندا. بداية مبشرة. تقريبا هعدي على ماكدونالدز اكافئني على اللي انا عملته ده. ماشي، فممكن يلا بينا نروح على ماكدونالدز، وبعد ماكدونالدز هنروح البيت. يلا معانا. خلصت اكل في ماكدونالدز، والحقيقة مبسوط ان انا كافئتني. هو كده المفروض الانسان لما يتعب في يوم يروح يكافئ نفسه في اخر اليوم. دي معروفة، دي قاعدة معروفة، كل واحد ياخدها يحطها في دماغه. فانا كفاية كده قوي. انا مروح وهروح انام بقى. سبت وحد اجازة. يا سلام بقى، مولكش بقى على مسرحيات، على افلام، على ايه للصبح. وممكن والله في سفرية قريب على فكرة، بس مش هقول فين. بس هي سفرية قريب ان شاء الله.
آه، هتكون امتى؟ يعني مثلا ايه، في اوائل مايو، في اوائل مايو هيكون في رحلة جامدة، سفرية جامدة ان شاء الله، هصورها برضو. وبس، بس. ولو وصلت لحد هنا فانا مبسوط ان انت وصلت لحد هنا، في اليوم العشوائي الغريب الكئيب بتاع النهارده. وان شاء الله نشوفكم في حاجات تانية كتير، سفريات او فلوجات. سلام.